اهلا في حلقة جديدة من انثروبولوجي بالعربي. مين فينا بيفهم اكتر؟ فينا اللي هو مين وبيفهم ايه؟ دي معضله برضه وحاجه مهمه جدا نفكر فيها من بدايه كده لما نكون بنتعرف على عالم الانثروبولوجي. الانثروبولوجي الثقافي بيدرس الثقافات، بس عشان افكركم الثقافه مش بنلبس ايه وبناكل ايه وبنرقص ازاي. الثقافه يعني world view، يعني مجموعه من الناس قرروا ان هم هيحطوا معاني معينه لحاجات معينه، وبالتالي العالم بيبدا يبقى ليه معنى ليهم. طيب نرجع لسؤال الحلقه، انهي منطق من دول ولا انهي تفسير من دول هو الصح والمنطقي او rational، الحاجات التانية اللي مش راشنال او مش منطقية ومش عقلانية؟ قبل ما اقعد اتكلم كده واقعد اقول لكم كلام نظري خليني اديكم مثال. في انثروبولوجيست انجليزي اسمه ايفنز بريتشارد كان بيدرس الناس اللي في زانديلاند في افريقيا، وكتب عن معضلة واجهها. الازانديز اللي كان بيدرسهم كانوا بيعملوا جرينريز او زي عشش كده يحطوا فيها القمح او المحصول بتاعهم عامة، وكانوا بيقعدوا فيه او تحته علشان الضلة برضه، بس المشكلة انه كان ساعات بيقع على اللي فيه وبيموت الشخص اللي كان جواه. طيب هو ده بيحصل ليه؟ الويسترن كومن سنس او التفسير العلمي والازانديز الاتنين اتفقوا ان ده علشان حاجات بتحصل بقى في الخشب، بيتلاشى بيتآكل وبيقع. طب الحمد لله اهو المنطقين متفقين مع بعض، تمام حلو قوي لغايه هنا. بس في سؤال تاني، ليه بيقع على الشخص ده وهو تحتيه؟ الويسترن كومن سنس برضه هيقولك باد لك او حظه كان وحش، والناس المتدينه شويه ممكن تقول ده مشيئه ربنا. بس الازانديز هيقولوا حاجه تانية، هيقولوا بمنتهى الايمان ان كان معمول له عمل witchcraft. الحل ان احنا نتخلص من الويتشز، من المشعوذين والسحرة. مين اللي الحقيقة بتاعته منطقية اكتر وعلى اي اساس؟ هل في معايير معينة عليها نقدر نقول دولت منطقيين ودولت لا؟ انا عارفة انه معظم اللي هيشوفني هيقول انه موضوع السحرة والمشعوذين ده مش منطقي، بس خليني اعرض لكم اراء كده مختلفة ممكن تبداوا تشوفوا بيها الموضوع بجانب مختلف شوية. اليونانيين مثلا زمان بالذات الفلاسفة فيهم كانوا بيحاولوا يحلوا المعضلة دي، فكانوا بيقولوا في نوعين من الحقيقة، اللي هي truth by nature اللي هي الحقيقة المطلقة اللي هي ايه مش هتختلف بقى في الزمن في المكان في الوقت، وفي truth by convention الحقيقة المتعارف عليها، ان في ناس معينة تعرفوا ان دي حقيقة معينة بالنسبة لهم، بس كانوا بيقولوا كده وطبعا ميالين اكتر انه في حقيقة علمية مطلقة. قبل ما اقول لكم اراء تانية خليني اقعد اقول لكم كده امثله عشان تبقوا متابعين معايا. الحسد مثلا ده مثل حوالينا كتير. الولد ما نجحش ليه؟ المنطق العلمي شويه هيقولك عشان ما ذاكرش او انه الامتحان جه صعب. في اراء تانية ومنطق تاني هيقول لا الواد محسود. ده منطق وده منطق، اصحاب المنطق ده واصحاب المنطق ده بيبقوا معتنقينه كحقيقه، وبنشوف ده في حتت كتيره زي مثلا الشعائر اللي بنشوفها في الموالد، والناس اللي بتبقى مندمجه جدا بكل صدق في الموالد وبايمانهم بتدخل الاولياء دي في حياتهم مثلا. طيب في مفكر اسمه هورتون جه قال بص، هو في نوعين كده ايديال تايبس، المنطق الويسترن والمنطق الافريكان. المهم الاثنين هدفهم واحد، نفسر العالم، وما بينهم هدفهم واحد هنقدر نحطهم بشكل هيراركيال ونقول مين المنطقي اكتر العقلاني ومين الراشونال يعني او كلامه مش عقلاني قوي ومش كونسيستنت مش متوافق يعني مع الحياه. وطبعا مش عايزه اقول لكم ان الويسترن هو بالنسبه له المنطقي والافريكان اهو كلام هناخدهم على قد عقلهم، بس في الاخر كلامهم مش هيأخر ولا هيقدم. قبل ما اقول لكم الراي اللي ضد هورتون هقول لكم امثال تانية. في مثلا ثقافات بتعتبر ان البني ادم مش شخص غير لما يتم السنتين، وفي ثقافات تانية بتعتبر ان في انواع معينه من التماسيح اشخاص، وفي ثقافات بتعتبر ان الجواز لازم يحصل بسبب الحب، وفي ثقافات تانية زي ثقافه معينه كده في منطقه في ايران بتعتبر انه الحب ده المفروض يبقى اخر سبب للجواز، ولو حد عايز يتجوز بسبب انه بيحب ده بيبقى زي مسار اضحوكه للمجتمع بتاعه. المهم المدرسه اللي ضد هورتون بتقول لا احنا ما ينفعش نحطهم في حاجة واحدة لان هما مختلفين جدا، ده منطق وده منطق وده منطق وده منطق، مش لازم يبقى فيه معايير معينة نحطهم مع بعض ونقعد نرتبهم من الاكثر منطقية للي مش منطقي خالص. واحد الناس اللي بتفكر في ده بشكل راديكالي جدا هو ليفي برول، وبيقول بقى دي كلها حقائق ما بنحطهاش على بعض ونقعد نقارنها مين الحقيقة الصح ومين الحقيقة الغلط، يعني لا يؤمن بالحقيقة المطلقة، كل شعب او كل مجموعة من الناس ليها حقيقتها والمنطق اللي هي عايشة بيه. ويجي انثروبولوجيست تاني اسمه تامبيا انترستنج جدا، ده بيدرس في جامعة هارفارد وكان بيدرس الأديان والسحر والشعوذة والحاجات دي في الثقافات الآسيوية. أنا بحب رأيه أكتر من رأي ليفي برول علشان لمس معايا أكتر. هو بيقول إنه كل ثقافة من دول أو كل منطق من دول مختلف ومفيش منطق منطقي أكتر من منطق، لكن مفيش حتمية جغرافية، يعني مفيش إنه الناس دي من قرية معينة في مصر مثلا فهيكونوا بيفكروا
بيفكروا بالطريقة دي اللي هي تعتبر لناس تانية رجعية، والناس دي علشان عايشين السويد فهم دولت هيفكروا بشكل علمي ودولت ناس متطورة. لا، بيقول ان في نفس المكان هتلاقي ناس بتفكر كده وناس بتفكر كده. وده بالنسبة لي كان مش بس انها ممكن نطبق ده جغرافيا، بالنسبة لي ان احنا ممكن نطبق ده على شخص واحد، لانه اكيد بنشوف حوالينا امثلة انه ممكن يبقى في شخص واحد متعلم جدا جدا وممكن يبقى عالم او دكتور بس بيؤمن جدا بالحسد، او ممكن نلاقي شخص متدين جدا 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 بس برضه بياخد بالاسباب. في الاخر انا عايزه كل واحد من اللي بيتفرج يبقى عنده راي عن الموضوع ده ايا كان. هل انت شايف ان طرق التفكير دي فعلا المفروض تبقى مختلفه وما نقارنهاش ببعض ان ده منطقي وده مش منطقي، وكل مجموعه من الناس ليها الطريقه اللي عايشه بيها والحقيقه اللي هم مؤمنين بيها، ولا لا في حاجه منطقيه عن حاجه وفي حاجات المفروض نرفضها ونقول ان دي مش منطقيه؟ مثلا الموت، في ثقافات بتؤمن ان بعد الموت في عقاب وفي ثواب، نار وجنه، وده بيفرق جذريا في الطريقه اللي هم بيعيشوا بيها. وفي ثقافات بتؤمن انه في reincarnation او بعث لروحهم في مخلوق تاني بعد ما بيموتوا، وده برضو اكيد هيفرق جذريا في الطريقه اللي هم عايشين بيها. في ثقافات طبعا بتؤمن ان الحياه بتنتهي تماما بعد ما الشخص بيموت. هل نقدر نقول مين فيهم بيفكر بطريقه منطقيه اكتر من التانيه ومين احنا، وعلى اي معايير عشان نقارن مين المنطقي اكتر من مين؟ ممكن عشان موضوع الموت ده حاجة جذرية شوية وعقيدية شوية، بس فكروا فيها على مثال صغير قوي. مثلا الجسترز او الحركات اللي بنعملها بايدنا، في ثقافات العلامة دي معناها يوروك او انت جامد قوي، بالذات الثقافة الامريكية. وفي ثقافات تانية نفس العلامة في اسبانيا وفي لاتين امريكا وفي البرتغال معناها انه مراتك بتخونك. ده ممكن يكون مثال بسيط على انه ازاي ممكن مجموعة من الناس هم اللي بيخلقوا معنى الحاجة لم تخلق بمعنى اوتوماتيكلي. طيب هل المعنى الامريكي منطقي اكتر عن الاسباني، ولا هم بس منطقين مختلفين وكل مجموعة قررت ان هو ده المعنى للعلامة دي من غير ما نكون بنقارنهم لبعض مين منطقي اكتر ومين لا؟ وقبل ما انهي عشان اصعب لكم المعضلة شوية وانتوا بتفكروا كده، مش كل طرق التفكير دي عن حاجات حلوة او حاجات سطحية. في حاجات زي الختان وقتل الشرف، كل ده يعتبر منطق طريقة تفكير. هل في الحالات دي برضو نقدر نقول كل واحد له المنطق بتاعه وده الحقيقة المطلقة ليهم، ولا في حاجة منطقية وحقيقية اكتر؟ فكروا بكل الجوانب دي وشاركوا معايا الآراء، واعملوا شير وسبسكرايب وفولو على انستجرام وفيسبوك، وشوفوا الحلقات اللي فاتت لو ما كنتوش شفتوها. وشكرا.